بالله يا جماعة، عندي سؤال محيرني عنده برشا ومانيش لاقي له إجابة. اللي يعرف يا خويا يفسر لي. توا طولة ودهينة متاع كرهبة كاملة من الأول للآخر، تخرج كرهبة عروسة هك تتكلف 1.5 مليون، 1.600 مليون، 1.700، بالدهن متاعها تاكل 2 كيلو دهن، بال vernis، بالحكاكات، بال mastic، بال ceinture، بال four، دار كاملة، فيلا ثلاثة بيوت وصالة، تدهنها ال couche الأولى، couche الثانية، couche الثالثة، لا ب1 مليون تتكلف، بالخدامة، بالتيري راكركوه، بالكسكسي، بالبن، بالقاسوز، باللي تحب انت، تتكلف مليون، 1.2 مليون la tarte. انا ما فهمتش علاش حجامة متاع عروسة تتكلف 2 ملايين. شنو هي الدهن؟ شنو يا ودي؟ شنو يا ودي؟ شنو باش تاكل هي في وجهه وفي شعرها؟ شنو توصل تاكل؟ علاش توصل minimum 2 ملايين؟ انا حجامة متاع عروسه 2 ملايين، شنو شكلات دهن يا ودي؟ شنو يا ودي؟ شنو تحطوا لهم في وجوههم؟ فاش تعملوا لهم في شعوراتهم انت باش تكلف 2 ملايين؟ يا ودي دار كاملة ما تكلفش مليون، vernis ها، بدهنها، بال couche الاول، تعمل حتى ال couche الرابع، حتى couche bébé، couche ليلا، couche تشبيك يا ودي. كرهبة بعتها براسها، بساسها، بخدامتها، بفورها، بصديدها، بهمها، بلحامها، بطولتها، كلف 1.5 مليون. 2 ملايين كان كرهبة لوكس 10 ايام من العباد تحك وتخدم. حجامة ب2 ملايين، حجامة متاع عروس ب2 ملايين، علاش 2 ملايين حاجة متاع عروس؟ انتوا ايش تعملوا لهم في وجوههم؟ انتوا فاش تعملوا لهم يا ولدي؟ وتقولوا شبيه الشباب ما عادش يحب يعرس؟ فاش تعملوا لهم في شنو هي الليقه اللي تعملوا؟ فاش حكه mastic ب 12,000 تعمل لك ستار كرهبة، تحط لك، فاش تعملوا في الوجوه؟ تفسروني فاش تعملوا بالضبط؟ خلاف الروبه راهو، بخلاف حجامه برك، وجه وشعر راس فاتش هاك، اشترى الطرف هذا هاك 2 ملايين.